وين نروح؟ وين يوسف اخوك؟ ابواب جو نفتح وياه. حتى هذا شو اسمه الايباد ما ابي حتى بوبجي. يا طيب. والله بعدين خلي فاكرني. ولك لا ما وين. والله ابوي اعتمد على يوسف وطلع سيارة، انا بعد شو وقت عندي سيارة. اي والله. اوه بعد هذا الفقر هم لقوني، استغفر الله، هذول راح يطقوني بعين. احسن شي اطوب اشرب مي شوي وهم ارجع اطلع. ها شنو هاي جابك هنا؟ هلا بعد البزازين وياي. شي شي زلي خرب يومك، شي زلي جابه علي هذا هذول الفقر. اخونا يوسف اجا، اخونا يوسف اجا، اخونا يوسف عيد عمك. ها الفقر شو تريدون؟ شو تريدون؟ هنا ما طايفين وبعد طلعنا. ها؟ ابوي خلي السيارة يمك. ها؟ حسن قلت لك. لا كافي. ها الفقر شو تريدون؟ لا ما طلعنا. شنو انا المسؤول بيكم؟ ايه ابوي خلي ابوي قال. ايه شو طلعنا على كيفي؟ ايه شلونكم ويا التابلت؟ والله زينين زينين، اعطيني. ليش تاخذ عود؟ كان طلبت واحد لك. انت ما طلعنا. ايه. مو على شنو حتى طلعتكم انتم؟ وانتم زعاطيط اطلعكم يا خرب. خلوني افخفخ اروح اخلص الشغله، ابوي خليني اطلع واجي، مو زين اعتمد عليه بعد خمس عطله. ابونا خلانا قال هو قال خلي يطلع ويا هذا، اطلع ويا يوسف. لا ما قال اطلعوا. يعني امشي روح اسال، روح اسال. هسه روح اسالك. جابني عليكم انا الفقر، انا اطلع مو احسن لي؟ هو انت الفقر. كاف كاف. طلعنا. اطلعكم بس السياره ما بيها بنزين. على شو تحكي؟ لا والله ما بيها، شلون؟ يلا يلا يا باي. خلينا نروح احنا، خلينا نروح مشي نجيب بنزين، احنا عندنا فلوس احنا نروح احنا الايباد يوسف السيارة البان بيها ماي بدل البنزين نكذب عليه ونطلع الايباد ولا هي. يلا يلا. انا بقول. اخذ الايباد. ايش عجب؟ انت ما تعطي التاب مالتك منك من الشيطان، والله عندك لعبه انت. انت ما يخلص. لا لا لا. ابد. ابد. والله اعتمد. وليد وليد روح جيب لي شويش. جيب. يوسف اليوم احطك 3 لترين مي بدون بنزين حبيبي، خلي في ايدك بتاعك. جود فتحتك اياها. لا خلي في ايدك بتاع يوسف. هاي جود ايش عجب اعطاني ايباد. خسرت. جود ما يعطيني ايباد هيك. جود اكيد عنده لعبه. لازم اعرف هاي اللعبه شنو. لان كان ما يطلع من هنا ويلعب بالايباد وابد ما يعطيني ايباد، ايش عجب اليوم انطاني اياه. انهم اختفوا اثنيناتهم جود ووليد. والله هذول عندهم لعبه، خلنا اروح اطلع عليكم. شو اسوي هسه؟ مثلا شو يريدون يسوون؟ جود ما يعرف تخبيثات عليه. جيب بس شو تسوون بالسويتش بالسيارة؟ وليد قول لي على كل خلينا نرجع نطلع مرة لابويا مأمن وابويا شوي هم قال لي هسه ما اخذت منه تابلت بابا الشارع، هسه راح اشوف برا وهم دورت لي حجة صمون ما ادري شنو، بس قال لي ابويا امشي عليك لا تبج ولا بسرعة، فشني خلينا نروح. شنو خلونا نطلع نروح نجيب صمون منا ومنا. يلا سيارة موجودة، منين نجيب؟ منين؟ يلا خلينا نطلع. سيارة كان ما بيها بنزين، هسه شو صاير بيها فوق ربع. شنو هاي؟ سيارة. خليني ارجع للبيت. لا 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 لا. والله ما بيها شيء، حتى بارد، بس انا ارجع حليب الدفع. جاب سيارة دفع خاصة، نقول لأبوي يلا. أنا عمك يوسف، ايش تسوي بينا؟ يلا، هذول جابوا هنا، خلاكم تصورون. تعالوا، ايش تريدون قولوا لي، بس الله عليكم التصوير كله لا تشوفونه لابوي. قائمة الشغل. بس لا حلويات. لا لا. قولوا لي ايش تريدون، فضلون، راح اجيب لكم، بس احد يقول لابوي، خلي ابوي من يشتغل يروح الدوام يتفاجئ. حلويات، أقول لك شي، حلويات، أنا نقوم كل شي يجيب لي. ترى نقول لأبوي لأن هذا الخطة نجحت. يا خطه؟ ما كان خطة. تعالوا لي، تعالوا لي، اوف اوف اوف، تعالوا لي هنا، لان انا هم لازم عليكم لازم. من كنت العب هنا بال iPad، انتم نسيتوا جيت ال Switch. قبل شوية من انطيتوني ال tab، اني شفتكم حطيت كاميرا، ترى شو مسوين؟ شو مسوي؟ انتوا احكوا لي سويت بسرعة ولا يحكي. أقول لك شو مسوي دول؟ ايه. حط هذا وين؟ ايه، استنى. حط مال البنزين، والله هو. شلون؟ والله هو، والله هو، والله هو كان فكرته. باع جود، هسه انت وجود مسوين ضرر كبير. إيه. اذا ليش شلون اروح لابويا؟ اتفق اتفاق حلو. إيه. ما حد، لا انت تقول لابويا يوسف طلع بالسياره، ولا انا اقول له انه انت حطيت بنزين بالسياره. لا، مو بنزين، ماي. إيه. فهذا الاتفاق كاملين عليه؟ كاملين. واذا ابويا طلع الصبح باكر، اذا عنده دوام طلع الصبح شغال، اكيد راح يرجع علي، فاذا ابويا رجع حاسبني انه انتم حدبها براسكم. آه. هاي يا كل منو عيني، هسه شني، خلونا ننام. ها عيني، واذا ابويا قاعد الصبح فحص السياره، راح يروح يكتب ذولا جودو ويثق بي. شو راح اقول له؟ والله صدق شو اقول له؟ لان انا الوحيد طلعت بالليل. نوب جود داير لها بريج مي. شلون شغله هاي؟ حجي خلينا ننام من هنا للصبح، الله كريم. على برودة. اخ اخ، خلينا ننام، تصبحون على خير. الصبح.